you speak Arabic or no? Okay, I will do bilingual. Okay, I will try my best to make it bilingual. So, الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعم. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية أحببت أن أشكر مركز أو ديوانية الثقافية الكندية ابن رشد على استضافتهم لهذا الموضوع المهم جدا. مركز ابن رشد من المراكز التي جعلت من مساجدنا مراكزا للجميع، فجمعت الدين والدنيا معا. علوم الدين والدنيا أيام الرسول صلى الله عليه وسلم كانت تدرس في نفس المسجد، ولم يفرق بين المسجد وأقدم جامعة إسلامية أو جامع في جامعة في تونس، جامع القروان، هو كان أصلا جامعة، لأن المساجد دائما منذ أيام الرسول صلى الله عليه وسلم كانت مركزا للعلوم والثقافة والأدب والشعر والدين معا. وهذا ما يقوم به مركز ابن رشد، فنشكرهم على ما يقوم به وعلى الجهود الجبارة في المجتمع. So Ibn Rushd Canadian Cultural Society, it's an ideal place to come here and develop your thinking about topics like Islamic studies and life studies. So I would like to thank this place to host us today to speak about very important subject in science. أود بالشكر، شكر أخانا أو أخونا محمد الهاشمي. الشيخ محمد هو رئيس مجلس الإدارة هنا، فنشكره شكر خاص وجميع أعضاء الإدارة. اليوم بدنا نتكلم عن كورونا فيروس. So today we will speak about coronavirus. Before I start speaking about the coronavirus, I would like to ask any of you a question. If you don't have any gadgets, if you don't have a PC, you don't have an iPad, you don't have an iPhone or computer, and I give you brand new high-end PC, are you gonna put it on a shelf and just look at it? I'm sure that the answer is not. So إذا أنا أعطيتك الآن كمبيوتر من أفضل أنواع الكمبيوترات في العالم وأنت ما عندك أي جهاز كمبيوتر سابقا، أنا متأكد أنك لن تضعه على الرف. ربنا سبحانه وتعالى أعطانا أفضل كمبيوتر في العالم اللي هو دماغنا. وجب علينا شرعا أن نستخدمه مجانا يا إخوان، مجانا. فلما يجيك أي معلومة خطأ، فكر قبل أن تنشر هذه المعلومة أو تحدث أحدا بها، لأنك حتى لو نشرتها خطأ فأنت محاسب عليها. So what I'm speaking here that if you have any, so Almighty God give us our brain, which is the best ever made computer. So we have to use it, not just keep it for nothing. So if you got any information from any source, you have to think about these sources and to know, are these sources reliable? Are these sources true sources or are fake news? The problem over here, المشكلة الكبرى, that we receive too many information every day. عندنا معلومات from internet, من ال social media, some of them right, some of them not. So لازم نعمل judgment، لازم نستشير أهل العلم وأهل الخبرة. هل هاي المعلومة صح؟ إذا أنت شاكك في المعلومة, don't share it. If you think that this information could mislead people, do not share it. للأسف بالكورونا فيروس، ليش أنا بديت هاي البداية؟ لأنه في الكورونا فيروس now في maybe million of videos and articles, they have nonsense, no scientific basis، ما في أي معلومات علمية صحيحة. أي واحد الآن بكونوا هم journalist، يعني ما له في الطب بكتب، بيجي بكون واحد هيك YouTuber طلع حط كلمتين على بعض وطلع يحكي في الكورونا فيروس. الفرق بين العالم، the difference between the scientist, the difference between the scientist and a non-scientist, that the scientist, if he made a mistake, will admit this his mistake and will say, okay, we made a mistake, excuse us, this is the truth. ال non-scientist ما عنده فرق، بيحكي اللي بده اياه وخلص، ما هو عارف هو صح ولا لا. في الكورونا فيروس من اول ما اكتشفوه لحد الان في حوالي 8 معلومات خطأ العلماء نشروها والان عم بيصححوا فيها. The coronavirus, since it started, scientists released almost 8 information. They were mistaken and now they are correcting themselves. So again, we have to use the right sources. We have to ask the right people about this disease. So what is coronavirus? Coronavirus, it's a group of viruses. It's not one virus, what we see today. It's a group of viruses. They have a shape of an egg or a circle or a ball. They have spikes. So الكورونا هو عبارة عن مجموعة من الفيروسات، مش فيروس واحد، هي مجموعة من الفيروسات تسمى مجموعة فيروسات الكورونا. شكلها مثل البيضة أو الطابة أو ولها، تفضل السلام عليكم، ولها هالة، هالة اللي هي تعتبر مثل الأسد. If we see lion, في ال Latino، Latin American، الكلمة او باللغة اللاتينية. السلام عليكم. السلام. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. في اللغة اللاتينية the word corona، كلمة الكورونا في اللغة اللاتينية تعني الهالة أو التاج، فمن هون اجت كلمة الإنجليزية crown، okay؟ نفس المكان كورونا. فهو هذا الفيروس باللغة العربية بسموه الفيروس التاجي، لأنه بيعتبروه إنه زي التاج اللي عليه. هذه ترجمة حرفية من الشكل. الآن الكورونا فيروس انتشر في اللي سمع عن السارس، أكيد سمعتوا عن السارس. نعم. هذا أحد أنواع الكورونا viruses. بعدين اجى في كورونا في الشرق الأوسط، كان اسمه متلازمة الشرق الأوسط التنفسية. هذا نوع ثاني من الكورونا فيروس، وهذا النوع نوع ثالث من الكورونا viruses. So the coronaviruses existed for long years, and we had them spreaded like during the SARS time, the MERS, Middle East respiratory syndromes, and now it's coming back with this Wuhan coronavirus or the novel coronavirus. So this coronavirus most probably originated, وعليكم السلام. Most probably originated from city in China, in Hubei province. This city named Wuhan. It's a very famous now city. I used to study in Wuhan for, I used to live there for 10 years. Whenever you tell anybody Wuhan, nobody knew about it. Now everybody knows about it. It's good news. So هاي بدأت في مدينة في نصف الصين اسمها ووهان، في مقاطعة اسمها هوبي، خوبي باللغة الصينية. So مدينة صغيرة، 13 مليون نسمة تقريبا. المعلومات كلها حكت انه هذا الفيروس بدأ في market غاد لبيع الطيور والاسماك، ببيعوا فيه لحوم بطريقة غير شرعية. So what happened, they start, all the information or all the sources say that the virus started in a market in Wuhan, where it must be a market for fish and birds, but they still sold illegal meat in this market, and that could be the reason for this coronavirus. Again, there's a theory. الفرق بين ال theory والحقيقة انه ال theory هو شيء مشكك، يعني هو معتقد، okay? So there's a theory that the origin of the coronavirus from the bats، من الخفافيش هو الأصل في الكورونا فيروس. ليش الخفاش ما بيصير عليه أي مشاكل؟ الخفاش صار عنده مناعة في جسمه من فيروسات عديدة. مشكلة الخفافيش إنها إذا شفتوا صورها، أكيد ما شفتوها في الطبيعة لأنه بدك تكون في الغابة أو تروح على الكهوف، بيعيشوا بتجمعات قريبة كثير جنب بعض، يعني بتلاقي الخفافيش نايمة جنب بعض. وعليكم السلام ورحمة الله. فهذه مشكلة الخفافيش، إنه بتنقل الأمراض بشكل كبير لبعض. Okay? So the problem in bats that they live in together, very close to each other in density. So it's very easy to transmit diseases between bats. So one bat could spread the disease for thousands of bats. Do we need to kill bats? No. الله سبحانه وتعالى لم يخلق شيئا عبثا. الخفاش له مهمات مهمة جدا في تنظيف الطبيعة من الحشرات الضارة والثعابين وشغلات كثيرة. فوجود الخفاش مهم جدا للتوازن الطبيعي. So bats are very important animals in our ecosystem. So we can't kill them just to finish these diseases. This is not a solution. اللي صار الآن إنه هذه الخفافيش لو جاءت وعضت human beings أو إنسان، الفيروس لن ينتقل إلى الإنسان. هذا مثبت علميا. So what happened, if this bat bites a human being, this virus will not be transmitted to the human beings. We need mediators، اسمه العنصر الحاضن، okay؟ او شيء يكون وسيط انه يحول الفيروس هذا. ليش بحكي عن هذا الموضوع؟ لانه في البداية كل العلماء حكوا انه الحاضن كان افعى، ويمكن كلكم سمعتوا انه الافعى، صحيح؟ الان العلماء اكتشفوا انه مش الافعى هي كانت الحاضن الوسيط. الحاضن الوسيط حيوان اسمه آكل النمل الحرشفي، اللي هو Panola بسموه بالانجليزي. So why I'm speaking about this, because in the beginning they say that the snakes were the mediators between the bats and the human beings, but definitely it's not the snakes so far. So could be another animal. There are like several animals now on the research. هذا بحكي لكم اياه اللي هي احد المعلومات اللي كانت مغلوطة في البداية. طيب، ال احد ال myth اللي مشهورة او اللي بتنحكى عن الكورونا فيروس انه انتقل لانه الصينيين بوكلوا ما هب ودب. صحيح؟ كلنا بنعرف الصينيين بوكلوا كل شيء بيمشي على الارض له اربع رجلين، وكل شيء بيطير ما عدا السيارة والطياره، صحيح؟ هذه للاسف خطا. الكورونا فيروس لا ينتقل بالاكل. الكورونا فيروس انتقل من حيوان حي لبني ادم. So one of the methods that the coronavirus happened because Chinese eats everything. And one of the things that happened, they ate this kind of bats, and they showed the media that the journalist, تفضل. The journalist who drank the soup of the bats and then ate it. It's a wrong myth. Even if you eat the bat, you will not get sick from the coronavirus. Maybe another disease, but not the coronavirus, because the coronavirus will die in your stomach. It needs to go through your respiratory system. So لازم المرض هذا ينتقل عن طريق التنفس، لا يمكن أنه ينتقل عن طريق المعدة. فهذا أحد الأخطاء الشائعة اللي كثير ناس تداولتها، وليس هو يعني الموضوع لازم نفهمه بالطريقة العلمية، إنه الكورونا فيروس إذا طبخته، وحتى أنت شايفه طبخته على درجة حرارة 80 بموت، وعادة إحنا بنطبخ بنغلي، فمستحيل إنه ينتقل عن طريق الأكل. وإذا دخل على المعدة، الحمض المعوي اللي هو ال pH تبعه 2، الحموضة تبعته راح يقتله نهائيا، الفيروسات ما بتبقى عايشة في هذا. طيب المشكلة اللي صارت إنه الحكومة الصينية في نهاية نوفمبر صار في تبليغ عن حالات تشبه السارس، وكلكم سمعتوا عن الطبيب لي اللي توفى قبل يومين، وحاول يبلغ الحكومة في هذاك الوقت. طبعا الحكومة كأي حكومة لازم يكون عندها دلائل عشان تبدأ تفعل الأمور اللي عملتها الصين بعدين. فكل الناس الآن تحكي إنه الصين تأخرت، okay؟ لكن في الحقيقة يعني الوضع اللي كان متوقع مش زي هيك، لأنه إحنا الآن في فصل شتاء، والإنفلونزات أو الأمراض الرشح موجودة بشكل كبير. فأي حكومة أو أي health management راح يتوقعوا إنه هذا إنفلونزا عادي. So what happened is in the end of November, beginning of December, a doctor reported in Wuhan 8 cases of kind of SARS symptoms. And the government in Wuhan did not respond probably on that call. Basically, if I was working there in the health management, I will do the same, because first, it's a flu season, so it's normal to have such diseases. And you can't make an epidemic status because of 8 cases. Even though هلا عندنا في 32,000 I think اليوم أو امبارح، لحد الآن منظمة الصحة العالمية لم تعلن إنه هذا epidemia أو مرض، وباء. لا، في الصين معلنين، بس في العالم لا. فالأرقام يعني لازم تكون محددة عشان تقدر تسوي measure. ف لو احنا قارنا اللي سوته الصين الآن باللي سوته أيام السارس، أيام السارس الصين أخذت الإجراءات بعد 8 أشهر، الآن أخذته بعد شهر ونص. ف I think إنه احنا يعني very fast بالنسبة للسارس. طبعا عرفنا شو هو الفيروس. بدنا نحكي اليوم شو هو الفيروس، شو أسبابه، طريقة انتقاله، شو طرق العلاج والوقاية. هذول أهم الشغلات بدنا نحكيهم. الآن شو أهم، شو أسبابه، إيش إجا؟ حكينا إحنا إجا من الوسيط الحاضن اللي هو الحيوان اللي لحد هلا كان متوقع إنه أفعى، بعدين حكوا إنه آكل النمل الحرشفي، هو حيوان صغير هيك لحمي، له حراشف بيشبه القنفذ بشكل أو بآخر. طبعا طلعت إشاعات إنه هو حرب بيولوجية على الصين. There were another methods that it's biological weapons against China, it's from the United States. I do not agree with that because biological weapons mostly they will not have, they will have higher mortality rate than this virus. الفيروس هذا ما اتوقع انه حرب بيولوجية على الصين لاسباب عديدة، اهمها انه عادة الفيروسات البيولوجية بتكون فتاكة بنسبة 60 ل 90% من الناس اللي بيمرضوا. هذا لحد الان 2% بس الناس اللي ماتوا منه. So the death rate من mortality rate is only 2%, only 2%. So it's very very low. SARS time, in SARS time we had more than 10% of the people died from SARS. 10% من مرضى السارس توفوا. حوالي 780 حالة من 8000 حالة. احنا لسه very low. طيب خلينا نحكي بس هيك، الناس خايفة هلا شوي من الكورونا فيروس، والخوف يمكن في كل العالم وفي كل المطارات. So come in, come in. The question is, is it very dangerous? أو يعني listen، في كندا 2019 we had over 3,000 people died from regular influenza. في كندا لحالها سنة 2019 مات حوالي 3000 شخص من الانفلونزا العادية. في أمريكا 80,000 شخص. In the United States 80,000 people died from regular flu, not coronavirus, regular flu in 2019. What we had today from coronavirus, only like over 1,000 people, no, 600 people who died from corona. So number is very, very low, 600 people. In China, it's 3, 4 times population, it's more than, it's 4 times maybe United States, yeah? So number very, very low. But still, Doctor, we are at the beginning of 2020. So we did not finish it. Yeah. المشكلة في هذا الفيروس، يمكن هون اللي بدي أركز عليها، في شغلة في الفيروسات، في علم الفيروسات اسمها ال reproduction factors أو ال R factor. Okay؟ شو هو ال R factor؟ اللي هو إذا أنا مصاب لا سمح الله في هذا المرض بقدر أنقله لكم واحد. الإنفلونزا العادية ال R factor تبعها 1.2. Okay? So there is something in virology or the science of viruses called the reproduction factor or R factor. What is the R factor? It's how many patients you can transmit this disease to. In normal influenza or your regular influenza, it's 1.2. So one human being can transmit this flu to another 1.2 other human beings. في السارس, in SARS time, it's the R. ال R تبعه 2. So a SARS patient can transmit this, to this virus لاثنين. في الكورونا virus, it's over 4. So that's the biggest fear. هاي الخوف من الكورونا فيروس، انه ممكن ينقل. الان في كان برضو كلام انه هذا الكورونا فيروس was made in a lab in Manitoba في كندا، وفي اثنين from China who worked in that lab اخذوه لووخان. ليش؟ لانه ووخان فيها the biggest or one of the most important labs for virology في العالم. So there was a news even in CBC that this virus was made in a lab in Manitoba and was brought by 2 Chinese to Wuhan, but the lab and the government deny these news. So هذا كان كله خطأ، ما في منه. والشغلة الأخيرة اللي بدي أحكيها إنه now the last things about this biological weapons. Now العلماء اكتشفوا التسلسل الجيني تبع هذا الفيروس. So now we have the RNA for this virus, and it's not made virus. So it's very clear it's not a made virus. So ليش مهم التسلسل الجيني؟ لأنه عن طريق التسلسل الجيني بنقدر نعرف شو الأدوية اللي ممكن نعطيها للمريض. التسلسل الجيني وجدوا إنه في تشابه للإنفلونزا العادية، في تشابه لفيروس الإيدز، هلا حنحكي ليش هذا عم نحكي، وفي تشابه بالسارس. So why it's important to know the RNA for the virus? Because from the RNA of the virus we can know how we're gonna treat this disease or this virus. دكتور. تفضل. Can we treat viruses? Yes, yes, I will go to this soon. Yeah, SARS, they had kind of treatment, so لقوا كثير حلول. Yes. طبعا the last myth on this, it's the كان انه عم بيحاولوا انهم يضربوا الوضع الاقتصادي في الصين بسبب الحرب الامريكيه الصينيه. طبعا برضه هذا الحكي يعني مشكوك فيه، لانه الحكومه، انا مش عم بشكك، بس بدي اشيل موضوع فكره المؤامره، يعني انه الحكي هذا اللي بتناقلوه بعض الاخبار، لانه الاقتصاد الامريكي مرتبط كثير بالاقتصاد الصيني، ومعظم الشركات، وللعلم انه الصين مداينه الامريكا حوالي 10 تريليون دولار. فاذا الاقتصاد الصيني وقع، امريكا راح تطالب الصين امريكا بالمصاري تبعتها، فامريكا راح اقتصادها يقع. فالمشكله يعني مش موضوع انه امريكا بدها تقتل هالصينيين وتخلص منهم، لا، الموضوع معقد، يعني هو موضوع اكيد انه في شيء اخر. So China للاسف اقتصاديا تاثرت، دفعت الى الان حوالي 60 مليار دولار فقط بالشهر هذا على موضوع الكورونا فيروس. So the economy in China was hit badly because of this virus. China spent almost $60 billion on the virus and the preparation and the cut off. طبعا ال government عم بيحاولوا انهم to do whatever they can to stop the spreading of this virus. It's very, very difficult to stop this. ليش؟ لأنه الفيروس هذا اجى قبل رأس السنة الصينية، وعادة برأس السنة الصينية بصير أكبر migration أو أكبر انتقال في التاريخ بنفس اليومين ثلاثة هدول في الصين. هذا معناه انه في حوالي 400 مليون ل 500 مليون شخص بنتقل من مكان لمكان خلال يومين ثلاث. So the biggest migration in history happening every year in China. It happens before the Chinese New Year because it's tradition in China that people travel from one place, from the place they work back home. Every year, almost 400 to 500 million people travel within 2-3 days before the Chinese New Year. So what happened from Wuhan, from this city, over 5 million people traveled before the lockout. So اللي صار انه قبل ما يصير الحجر الصحي على مدينة ووهان في 5 مليون شخص خرجوا من المدينة. 5 مليون شخص. فهذه المشكلة الكبرى. الحمد لله، الآن أنا بحكي الحمد لله، الناس كانت تلوم الصين على هاي الشغلة، إنه الصين عندها شغلة اسمها AI، اللي هي ال artificial intelligence، اللي هي بيعرفوا يجيبوا عن طريق الوجوه والكاميرات الموجودة الناس وين رايحة. الآن بتعقبوا ال5 مليون شخص وين راحوا. فالموضوع مش سهل، 5 مليون واحد، بس لولا انه عندهم ال AI ما حيقدروا يجيبوهم. AI. AI، sorry. طبعا بشكل عام الاحصائيات يمكن كلكم بتسمعوا عنها، في حوالي الان 34 ألف مصاب. 2% وفيات منهم، وحوالي 5 ل 6% تعالجوا. So the statistics changing every day. So far 34, 35,000. Most of them are in China. There is 2% of them who died and 5% being treated. 250 outside of China only in 25 countries. So the number is still low outside of China. I think it's because of this blockage for the source area. So اللي صار انه الصين طبعا اوقفت اي تنقل من داخل مدينة ووخان، بعدين داخل المقاطعة، والآن في مدن أخرى. فهم بيحاولوا إنه يجدوا البؤرات اللي موجودة. وهذا طبعا يا جماعة لدولة مش سهل بحجم الصين وعدد السكان اللي موجود. الحمد لله انه الشعب غاد متفهم، ما في مشاكل، لانه الموضوع خطير جدا. طيب، يمكن سؤال انسأل انه بعد كم شهر احنا حنلاقي اللقاح تبع الفيروس. اللي بدي احكيه انه الحمد لله العلم الان في تطور. فيروس السارس اكتشفوا التسلسل الجيني تبعه بعد 6 اشهر. الفيروس هذا اكتشفوا التسلسل الجيني تبعه بعد حوالي اقل من شهر. فيعني في تطور علمي، وان شاء الله يكون في سرعة في ايجاد العلاج. طرق العدوى او طرق انتقال العدوى من شخص لاخر، وهذا هو السؤال يمكن المهم جدا. So how this disease gonna transmit from one sick person to healthy people? This is another question which is very important. Okay? طرق العدوى اللي معروفة لحد الآن لأي فيروس، خاصة من الفيروسات التنفسية، اللي هو الرذاذ تبع العطس من الشخص المريض، التنفس تبعه بيروح الفيروس هذا، إذا كان الإنسان قريب منه ممكن يستنشقه ويدخل لرئتيه ويمرض. لكن في معظم الحالات الفيروس بنزل على الأسطح، ما بيبقى بالهواء. يعني إذا أنا مريت بعد واحد عطس بعد نص ساعة مش معناها إني حاخذ الفيروس. عادة الفيروس بينزل لأنه ثقيل. Okay? So the usual transmission, the first well-known one, it's through the respiratory system. So if you sneeze and you're sick, and I'm close to you, I'm gonna breathe this, so it's going inside my respiratory system, I could get this disease. Most probably, the virus will let down on surfaces, okay? So touching these surfaces and then touch your respiratory system, that's the biggest risk. أكبر مشكلة في هذا الفيروس مش لما واحد يعطس، إنك تمسك السطوح، الأسطح اللي عليها الفيروس، وبعدين تنقل يدك إلى وجهك. للعلم يا جماعة، إحنا باليوم unintentionally، يعني بدون شعور، بتصيب وجهك 200 مرة بدون شعور، أنت إلا عينك تفرك 200 مرة. فهذه المشكلة الكبرى في الموضوع. Okay. So في البداية حكوا إنه الفيروس هذا بيبقى على الأسطح يومين. Okay. اليوم اكتشفوا العلماء قبل يومين إنه للأسف بيبقى 5 أيام. فشايفين العلماء بيكتشفوا شغلات جديدة، عشان هيك بحكي لكم يمكن اليوم انتم بتحضروا المحاضرة، بعد بكرة تطلع معلومة جديدة تقولوا لا الدكتور حكى شغلة غلط، ويمكن لأنه again فيروس جديد. So in the beginning, scientists say that the virus stays on surfaces alive without human beings for 2 days. Now it's 5 days. So 5 days it could stay on doorknob, on tables, sink, wherever you go, they can stay for 5 days minimum. Minimum. طبعا عادة هذا النوع من الفيروسات ما بنتقل من الإنسان للإنسان، لكن لما يصير في طفرة جينية تصير هاي المشكلة. طبعا كنا سمعنا عن كورونا الشرق الأوسط اللي صار في السعودية، وكان ينتقل من الخفافيش للجمال، ومن الجمال الحية، برجع أحكي الجمال الحية مش اللحوم تبعت الجمال، للإنسان، وبعدين انتقل من إنسان لإنسان. Okay؟ So هذاك الفيروس يا جماعة سنة 2012 قتل أكثر من 30% من المرضى. هذا بس 2%. فإحنا يعني still إن شاء الله okay يعني فما بدنا الرعب والخوف ولا هذا. حنحكي الآن عن شغلة مهمة اللي هي كيف طريقة الوقاية. طيب، طريقة الوقاية، وهذه يمكن أهم شيء. يعني حكينا كثير عن الفيروس وعن خصائصه وشو شو الشغلات اللي بتصير. Now we will talk about prophylactics, how we can protect us, ourselves and our families. أول شيء بدنا نفهمه في الفيروسات بشكل عام إنه الفيروس ضعيف جدا، هو أضعف من أضعف المخلوقات الموجودة على الأرض، مش زي البكتيريا، البكتيريا لسه متطورة شوية، الفيروس ضعيف، فبده جسم ضعيف عشان يقدر يحتضنه ويعمل reproduction في الجسم أو تطور أو إعادة تكوين، تكاثر. فالجسم الضعيف أكيد أحسن مكان للفيروس. فأول طريقة أو أفضل شيء إنك تقوي جهاز المناعة عندك. هذه يعني number 1 في كل الفيروسات، مش بس بهذا الفيروس. So to protect yourself and your family from any virus, usually viruses are weak. They are much, much weaker than bacteria. They are not developed, so they need weak body to develop themselves, to protect. So to protect yourself from these viruses, you have to have a good immune system. This is number one in all viruses, in flus, in SARS, wherever, okay? So good immune system. How to have a good immune system? Go to your doctor, ask your nutritionist, eat good food, common sense, you know, home remedies like ginger, lemons, all these things are very good for immune system. But again, you have to be wise. For example, if you have ulcer, don't drink lemon juice. It will hurt you, you know. So be wise. Ask your doctor, ask your nutritionist. I'm not recommending anything because everybody has its own. So حكينا يعني يمكن بالانجليزي هلا انه كثير في شغلات ممكن تقوي جهاز المناعه. كلنا بنعرف هذا الشيء، ممكن تذهب على الانترنت تسال دكتورك، تسال ال nutritionist اللي بتتعامل معاه شو الشغلات اللي بتقوي جهاز المناعه. كل جسم بيختلف عن الاخر. multivitamins، خضروات، اكل الصحيح، في شغلات كثير بتقوي جهاز المناعه مثل الكركم، الكمون، ال ginger او الزنجبيل، sport، الماء، الماء افضل شيء لتقويه المناعه. فيعني garlic very good. Garlic، ال onion، في شغلات كثير. بس again بدناش نحكي هاي الشغلات لانه في ناس انا حكيتها انه مثلا معك قرحه مش لازم تشرب عصير ليمون لانه بزود المشكله، فبدك تنتبه تعرف شو الشغلات، common sense يعني تكون. الشغله الثانيه اللي بدنا نحكيها اللي هي غسيل اليدين. الحمد لله احنا المسلمين يعني اقل شيء نتوضا 5 مرات في اليوم، يعني هذا الطبيعي. ف يعني غسيل اليدين مهم جدا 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 جدا. So the second thing is washing your hands. It's very important to wash your hands. الحمد لله, Muslims do, they do prayers at least 5 times. So they wash their hands at least 5 times a day. Okay? So this is one of the amazing things that we have to learn and to do and to teach our kids. So أنا جايب اليوم شغلتين. هذا hand sanitizers, okay? وهذه صابونة. مين بتتوقعوا أفضل؟ ال hand sanitizers ولا الصابونة؟ صابون. 100%. صابون. Okay? So washing your hand with soap, it's more effective 30 times more, or so, like this is 100%, this is 70% only. So they're 30% more than sanitizer. It's good to make a combination. كويس انك تسوي التنتين مع بعض، بس وهذا number 1. الآن المشكلة الثانية في غسل اليدين اللي هي طريقة غسل اليدين. احنا بنغسل ايدينا بطريقة عادية هيك خلص، صحيح؟ مي انتهى. طريقة غسل الإيدين أنا بدي أعلمكم بسموها ال surgical، هدول الجراحين اللي بغسلوا إيديهم، okay؟ So the surgical way to wash your hands. First طبعا في مي وصابون، بعدين بالصابون with soap، ال palms، بعدين ال hands from the outside، بعدين between the fingers، okay؟ بعدين ال finger ال thumb، okay؟ بعدين الأظافر من الداخل، لأنه هذا المكان يمكن أكثر مكان فيه بكتيريا و viruses. The both hands, then مع ال water. The last thing is to dry your hands. نشف ايديك. It's very important to dry your hands. Okay? إذا عندك hand sanitizer, good to get it. Okay? ليش؟ لأنه احنا we touch surfaces، عشان هيك لا we have to wash hands. الشغلة الثالثة اللي هي شفت واحد مريض ابعد عنه. الكنديين عندهم شغله حلوه كثير، اذا مريض بسلمش عليك اصلا، بقول لك I'm sick. احنا بتلاقي 100 بوسه، والله مرشح شوي يعني هيك ابو 5000 فيروس بس يعني. So it's very important not to get in touch with sick people. At least to get distance, 1 meter, 2 meters. يعني it's very important. 4, don't touch your face. يعني as much as you can, don't touch your face. Your eyes, your face. هاي المشكلة هي من ال surface to your face. This is the biggest problem. Okay, touching the surface, not touching your face, you're still okay. But when you touch your face, done. So don't touch your face. عشان هيك الآن الكل بيحكي عن ال masks. يمكن كلكم سمعتوا الآن موضوع ال mask والمشكلة. By the way, it's very hard now to buy masks. In China ما في masks نهائيا in the market. But in Ottawa, I don't think إنه في. Do you think there is any masks in the market? Hospital. I tried. Only hospitals. They're It's so very hard. We collected some donation for Wuhan, almost $80,000, and we tried to buy masks. China doesn't need money. The people there don't need money. They need masks. They need surgical gloves. We couldn't find them anywhere in the market, so we had to buy them from a manufacturer in the United States, and they will send it directly to Wuhan. So, صعب تلاقي هلا masks في هذا. حنحكي هلا عن مشكله ال mask، بدي اغلبك. في عده انواع لل mask، هذا بسموه medical mask، يمكن كلكم شفتوه، بكون عند الدكاتره دائما. So لبسه سهل جدا. في هون زي سلك حديده بتطعجها عشان تحاول تسكر المكان هذا، وعشان تسكر الدخول اللي داخل اذا بده يدخل من هون. Okay، الان كيف نشلح هذا ال mask؟ نفس الشغله وكبه. Okay، ناس كثير هذه مشكلة، لأنك أنت البكتيريا مسحتها في كل وجهها. Okay؟ هذا النوع الثاني من ال mask، هذا بسموه surgical mask، اللي بيجي ربط، بكون أكبر، نفس الشيء تقريبا بس بيجي أكبر شوية، وفي مكان أكبر للتنفس جوا عشان يعطي الجراح أقوى يعني. Okay؟ مساحة. Yes. So this is the surgical mask. ال mask اللي سمعتوا عنه ال N95، يمكن كلكم سمعتوا mask N95، N95. هذا هو ال N95، شايفينه؟ اللي هو بيستخدموه الدهانين، بسموه respirator. هذا مش mask هو. Okay؟ ليش؟ لانه في للتنفس. Okay؟ تهوية، شايفينها؟ الان هذه ممكن تكون موجودة، ممكن ما تكون موجودة. هاي زي فلتر عشان تساعد على التنفس. معظم الاطباء ما بيحبوها لانه بيعتبروها مكان ضعيف. So this called respirator. Okay, how to wear this? The same. هاي فيها تنتين. لما بتيجي بتستخدمه جديد، بتمسك ال mask في ايدك هيك، بتحطه على وجهك، بتمسك اللي تحت، اللي فوق sorry، بتحطه ورا، وبعدين اللي تحت بتحطه زي هيك. Okay، برضه في عنده زي حديده، it's the same principle. So انتم شايفين this is like fit more، يعني بتسكر الوجه، فعشان هيك بيكون وضعك اكثر، يعني اصعب للفيروسات انها تدخل على الجهاز التنفسي. لان كيف نشلحه؟ هاي مشكلة بيعانوا منها كثير ناس. شايفين؟ وكبيناه في الزبالة. Okay؟ الان لو لا سمح الله حصل عندنا الكورونا فيروس اجى على كندا او اجى على اوتوا او صار الموضوع، شو بدنا نسوي؟ وما عندنا كمامات. طبعا الصينيين شاطرين في الاختراعات. تعلمتها من واحدة صينية انا. تجيب بشكير عادي، تتنيه حوالي 3 تنيات زي هيك، ومغاط مطاط، تحط واحد هون وواحد هون، وهاي عندك mask. صح مش حيكون حلو، بس على الأقل يعني بيحميك من، يعني على الأقل هذا راح يحميك من الفيروسات. الآن شو وظيفة ال mask؟ يعني كل الناس الآن تحكي إنه فيش داعي إنك تلبس mask. فعلا اللي لازم يلبس ال mask اللي هو المريض، مش الإنسان الصحيح. الإنسان الصحيح مش لازم يلبس mask، بس عشان تحمي نفسك وعشان تحمي حالك من العادة السيئة هاي، okay، عشان هيك لازم تلبس mask. فموضوع ال mask هو لحمايتك من شخصك، من اللي هو touching the table then your face. So all doctors says that only sick people need to wear masks, not the healthy ones. But Ideally. Why not the healthy one? Ideally. Ideally. But why I suggest that the healthy one do? Because we have the bad habits of touching our face every single day, more than 200 times. So that is you to protect yourself, from your hands. Okay? So that's why we need masks. الآن قبل يومين في بحث انتشر إنه الفيروس هذا عم بنتقل عن طريق العيون. So الآن صار في new suggestions إنه لازم تلبس whole facial mask أو ال goggle، ال glasses اللي بتيجي زي تبعت السباحة. So a new report came out 2 days ago after the death of Dr. Lee that this disease could transmit from sick to healthy through their eyes. It's still very low, but it could happen. The percentage is almost 12%. But again, so it's better to wear glasses to protect yourself. طبعا النظافة المنزلية، تنظيف الاسطح، تنظيف البيت، يعني هذا شيء طبيعي. You have to keep your house clean, especially if you have animals. Try to keep them like away from humans as much as possible. طبعا اخذ قسط من الراحه، ما شاء الله كلنا بننام كثير هالايام، خاصه بالشتاء. So if you don't sleep well, this is very bad for again your immune system. So you have to sleep at least 6 to 8 hours a day. This is the ideal. So do it because it's very important for your immune system. And kids, very important to give them this. Doctor, I have a question. Yes, go ahead. Did هاي الفيروس بيلمس بس الناس اللي من جينات آسيوية or a lot of people, like there's a non-Asian people got affected? This is a good question. Until 2 days ago, only 2 days ago, 100% of the affected people were Asian. So that was the idea. Is it a biological weapon? Why only Asian get disease? But yesterday, the Foreign Affairs Ministry in China, they confirmed that there are 19 sick people from foreign countries. So 19, 1-9. They are all in China. One of them is Palestinian, one is Pakistani, if you can see. Other are from other nationalities. So زي ما حكيت، كان هذا الفيروس لقبل يومين بس بصيب، المعلومات يعني الموجوده انه بصيب فقط العرق الاسيوي، وهيك ناس كانوا بيحكوا انه هذا ممكن يكون سلاحنا بيولوجي، لكن امبارح وزاره الخارجيه الصينيه اكدت انه في 19 حاله اجانب مش صينيين، منهم واحد فلسطيني وواحد باكستاني، هدول يعني ما اعرف اني. طيب العلاج، هل في علاج؟ انتشرت على مواقع التواصل الاجتماعي ينسون يا جماعه، ينسون، وكأنه بياع ينسون هذا اللي نشر يعني. واحد للاسف طبيب، يعني انا تواصلت معاه من غزه، يعني قلت له يا رجل اتق الله، اتق الله في اللي بتحكيه. قال انا اكتشفت العلاج، وهذا العلاج هو الزهرة، اللوتس. اللوتس. سمعته. Okay، مع انه اهل ووهان، اللي بيعرفش ووهان، ووهان مشهوره في عندها بحيرات كثيره، واللوتس يعني احنا كنا من كثر ما ناكل لوتس يطلع لنا قرون من اللوتس. اللوتس مكتوب رخيص جدا في ووهان. ايش هو اللوتس يا شيخ؟ اللوتس اللي هو زهره في الماء، هاي اللي اذا بتتذكر رسوم الضفدع يجلس على ورقه، هاي هذه هي ورقه اللوتس، وبتطلع منها في زهره كده فيها زي البزر ابيض، يكون اخضر هو، يسموها lily pad. Lily pad، yeah yeah. طبعا هذا الحكي ما في منه، okay، وهذا كلام زي ما بيقولوا اهل الخليج خرطي، okay. So there is no treatment 100% effective until now. في there is some لانه الان they found the RNA, so they found, as I said, that some of this virus is like a flu virus, some of it's like HIV virus, some of it's like SARS virus. So now they have a combination of these three medication to help these patients. Some of them get treated and very well, but لحد الآن the Chinese authority وال WHO did not recognize a medication for this disease. So إلى تاريخه ما في علاج. Is it a seasonal virus? No, it's not seasonal. ال coronavirus not seasonal. مع البرد وكل بعد لما يخلص البرد ما مش حي. Oh, okay, I understand the question. The question إنه هل هذا راح يبقى بس فترة البرد؟ يعني صعب نحكي. السارس اختفى بعد 8 أشهر، يعني فترة الربيع، نهاية الربيع. كم سيجلس ما حد عارف، لأنه هو ليس مش مرتبط في في الموسم تبع ال flu virus. فان شاء الله ينتهي مع نهاية الشتاء، يعني هذا ما نتمنى. ال température تلعب يعني. الاعراض؟ لا لا، ال température في الجو مثلا، لما يكون جو بارد يعيش، ولا لما يكون جو حار، ولا ايش؟ اقل من 25 درجه بعيش. فدول الخليج يعني بالصيف اكيد ما حيعيش فيها الفيروس، لانه درجه الحرارة اكثر من يعني 50 50. بس هو 25 ال idéal تبعه، اي 25. في كندا ما اتوقع برضه انه يعيش خارج الحاضر يعني. الان في bad news. There is a bad news. Yesterday I was speaking with a specialist from Wuhan. He's a close friend. We studied together and he's working in Wuhan now as a specialist respiratory surgeon. He told me إنه في people, there are some people, I will say it in English then in Arabic. There are some people who get affected without getting in touch with any sick people. And that brings a big question mark, how this could happen. اللي صار انه في ناس وجدوا مرضى، وهدول الاشخاص لم يتواصلوا نهائيا لا مع الحيوان هذا او الحيوان هذا او مع شخص مصاب. وهنا السؤال، هل هو بنتقل عن طريق الهواء وبضله ساعات؟ وهذا العلماء انكروه، لانه الفيروس اثقل من ذرات الهواء، لازم ينزل على الارض. او هل ممكن انه بنتقل عبر الماء؟ الان ال theory انه عم بنتقل عبر الماء والمسالك، المجاري، المصارف الصحية. So طبعا هذا بده تاكيد علمي، لحد الان ما في تاكيد علمي على هذا الموضوع، لكن في حالات اكتشفوها. الصين يا جماعة الان عم بيسووا شغله اسمها drone checking، يعني شغلات اللي بيدخلوها هم الصينيين، والله يعني الشغلات technology بيستخدموها بطريقة فظيعة. عم بيطلبوا، بيجوا على المجمع السكني، بيحكوا بالسماعات، كل اللي بالمجمع السكني يطلعوا على البلكونات، بيطلعوا drone، ال drone بقيس درجة الحرارة وبسجلها direct اللي قاعد تحت. الدرون عرفتوها، الطيارة اللي بتطير بتوقف ثلاثة على البلكون، واحد اثنين ثلاث، بيقيس درجة حرارتهم، بيشوف انها طبيعية. اي واحد درجة حرارته عم تعلى عم باخذوه على الحجر الصحي. ليش؟ عشان ما يتفشى المرض. يعني اللي بيسووه في ناس بقول لك inhuman ومش عارف ايش، بس اذا ما سووا هيك المرض راح يوصل لنا يا جماعة. So the Chinese now they using drone to measure temperature of everybody in especially affected areas to see if they got affected, if their temperature is higher than normal. So if it's higher than normal, they will come and take them to quarantine to be sure that they are okay. Sorry. طبعا لحد الان شو العلاج اللي عم بيصير؟ هدول كيف ناس تعالجوا؟ يعني حكينا حوالي 5 ل 6% تعالجوا لانه معطوهم combination من فيروسات، بسموهم احنا juice، يعني عده combination من ادوية، وهاي الادوية عم بعطوهم اياها. في ناس لانه جهاز المناعة تعالج. الان معظم الناس اللي توفوا كبار بالسن، جهاز المناعة ضعيف، معظمهم، بحكيش كلهم الحمد لله، يعني اقل واحد، الصغار وضعهم لسه okay. في ناس affected. الجزيرة للاسف، هاي بحكي انا، وسائل الاعلام تضلل، ومنها الجزيرة حطت مقاله قبل يومين انه الاطفال لا يصابوا. طبعا كيف لا يصابوا؟ في حوالي 28 ولد في ووهان مصابين، اعمارهم صغيرة بالاشهر. في واحد اذا شفتوه بالرعايه الصحية قاعد محزن. ففي اطفال اصيبوا. و again احد المعلومات كانت انه لا ينتقل من الام للجنين، لانه في حاله وحده مريضه كانت وولد الجنين ما كان عنده فيروس، انبسطوا العلماء. بعد يومين ولدوا اثنين، الام معها فيروس والولدين طلع معهم الفيروس، فمعناها انه most probably انه بينتقل عبر ال. طيب، احنا ما حكينا عن الاعراض، اعراض هذا الفيروس. So How do you know you have this virus or you don't have this virus? Okay. First of all, if you are in China, in Canada, and you didn't travel to that zone, most probably you have, if you have flu symptoms, you have normal flu, seasonal flu. Okay? So don't panic. You are safe here. ما في ولا حالة. There's no one case registered so far in Ottawa. In Canada, I think في 5, 6 cases, 2 of them or 3. British Columbia. Vancouver? British Columbia 4. British Columbia وتورنتو. وتورنتو. Yeah. فانكوفر وتورنتو، معظمهم فقط. شو الاعراض تبعه؟ Again، هذا اللي بحكي لكم why scientists they may change, because every day they find new finding for this virus. Beginning they said that ال flu هذا الاعراض تبعته اعراض flu عادي, which is temperature, high temperature, fever, sneezing, coughing, headache, weakness, dizziness, eye pain, throat pain, coughing, bronchitis kind of symptoms. كل هاي الأعراض. قبل أسبوعين أو أسبوع ونصف بالضبط، في دكتور في مستشفى اسمه مستشفى الجنن موجود في ووهان، اكتشف انه في ناس لا تظهر عليهم الاعراض ولا يظهر او لا ما بيتم اكتشاف انه عندهم الفيروس، ولكنهم حاملين للفيروس، وهاي الطامه الكبرى. So symptoms of these viruses are flu-like symptoms. So wherever you have at flu time, fever, coughing, sneezing, throat pain, headache, dizziness, same symptoms. But sadly, a week and a half ago, a professor in Jinan University, he's the vice dean of radiology, found that there are patients who do not have symptoms, and the RNA test did not show that they have the virus. They still have the virus. And he confirmed after 5 days of CT scan انه they have this virus. So شو اللي سواه هذا الدكتور؟ عمل CT scan لناس كانوا ب contact مع ناس مريضين بالفيروس، اجوا قالوا لهم انا واحد مثلا ابن عمي او اخوي كان عندي زياره واكتشفوا انه عنده الفيروس، عملوا له فحص ال RNA تبع الدم، وجدوا انه ما عنده هذا الفيروس، ما عنده مشاكل. فقال لهم تعالوا نعمل لكم صوره اشعه CT scan. اكتشف في ال CT scan انه عندهم نفس الاعراض اللي موجوده او نفس الصوره اللي موجوده عند مريض الكورونا فيروس. فقال لا، هدول الناس عندهم كورونا فيروس. كل القسم عنده قالوا لا، ما دام ال RNA test ما اثبت معناهم ما عندهم. بعد 3 ايام ل4 ايام اكتشفوا انه عندهم كورونا فيروس. الفيروس مش فترة حضانة، هاي بسموها ما قبل الحضانة، هاي الشغلة الجديدة في هذا الفيروس. يعني كل الفيروسات بس تصيب الإنسان تظهر في ال test، بقعد فترة حضانة اللي هي فترة العدوى 14 يوم، وبعدين خلص يا بتعالج الإنسان يا لا سمح الله بيموت. في هذا الفيروس في شيء ما قبل الحضانة اللي هو ما بتظهر عليه الأعراض، مش كل المرضى، لكن في مرضى تم الاكتشاف. هون اللي عم بخوف العلماء انه طب كيف هذا حامل وما ببين عنده الفيروس في الدم، مع انه شغال قاعد في الرئتين وعم بيشتغل شغله. okay، الان في حاله اكتشفت في I think Germany، انه هذه المرأة او السيدة كانت موجودة في ووهان ورجعت على Germany، اكتشفوا انها حاضنة للمرض وما عندها نهائيا اعراض الفيروس، وقعدت 14 يوم وما عندها الاعراض نهائيا. ليش؟ كان جهاز المناعة قوي، عندها الفيروس بس وبتعدي، قعدت اعتقد امها واختها. So there's a case in Germany, I think. This lady came from Wuhan. She infected her mom and sister, but for the quarantine time, 14 days, she wasn't feeling sick. So she had the virus, but she did not feel anything. So again, still question, big question mark. What's happening? Why? Nobody knows. So, طبعا يعني معظم النصائح اللي بتصير انه والشغلات المهمة اللي هي النظافة، تجنب الحيوانات، خاصة الحيوانات اللي ممكن تسبب هذا. خلص خلص في ما في مشكلة. Okay. So okay, it's okay, yeah. So معظم المشاكل اللي بتصير خاصة بالناس اللي بتواصلوا مع حيوانات، انه يحاول انه يخفف التواصل مع الحيوانات، الحيوانات تكون مطعمة، ال vaccine تبع الحيوان يكون، خاصة الناس اللي عندها قطط او كلاب في المنزل. وصول العدوى لك هون في اوتوا راح يكون ضعيف جدا جدا جدا، الحمد لله. في measurement، كل الدول بالتعاون مع منظمة الصحة العالمية عم بيحاولوا انه يحدوا من هذا الفيروس. So most probably if you live in Ottawa, you are not highly risk to have this virus because it's still far away. WHO with all governments, they work hard to eliminate the risk for other people. So far انتم زي ما شايفين it's risky around China, especially in Hubei area. In case you have any of these symptoms, in case, again, I repeat, you have any of these symptoms, call the hospital before you go there. Call the hospital, especially if you came back from Wuhan. I love one initiative happened by Chinese people in Canada. This initiative is great because people have awareness. So what they do, they know somebody's coming from China. They go two cars. He comes out. They leave him a car. They don't drive with him. And then kiss, kiss, and yeah. So they give him the car with the keys. He drive it back home. They know where he lives. He quarantine himself for 14 days. They bring food almost daily for him. Put it at the porch. Do not touch. Everything through phone, telephone. It's a very good initiative. They did it by themselves. So no leadership, no health care of Canada try to ask for that. This is a great initiative. So Chinese شو عملوا؟ عملوا جروبات الآن في كل المدن الصينية. أي واحد صيني حابب يستخدم هذا free of charge، volunteer، هدول بيجيبوا سيارتين، بيستأجروا السيارة هم، يعني إذا مش سيارته موجودة، بس يوصلوا على المطار بيشوفوه طالع، بيقولوا له هاي السيارة، بأشروا له عليها، بيلحقوه على البيت. وصل البيت بيسوق السيارة لحاله طبعا مع شنطه، بوصل البيت، خلال الأسبوعين بيعمل حجر صحي لحاله، بيجيبوا له أكل كل يومين ثلاث whatever شو بناقصه. كل التواصل فقط عن طريق التلفون أو ال WeChat عندهم. Very good initiative طبعا، يعني نتعلم منها صراحة. يعني هاي أصلا في ال public health care هلا ستدرس، لأنها طريقة جيدة جدا لاحتضار أو لمساعدة الناس اللي جايين كيف يعملوا حظر على نفسهم. بس دكتور، يعني عددهم قليل اللي بيجوا من الصين على كندا، ليش مثلا ما هذا العدد القليل وديه فورا على المستشفى يعمل فحص ال RNA، شوف اذا عنده او لا، اذا عنده يبقى في المستشفى. طيب الان بالنسبة ل Health Canada, it's very good question. Health Canada عندها policy، امبارح كانوا يحكوا عنه publicly في Health Canada، انه حتى اللي جابوهم من ووهان اللي هي البؤره، legally كندا ما عندها القانون انه تحضرهم، ف they had to have their consent، لازم يكون عندهم توقيع، لانه اي واحد منهم بيطلع ممكن يحاكم الحكومة انكم حضرتوا لي لمدة 15 يوم وانا ما عندي المرض، okay؟ مع انه في قانون او مش قانون، هو عرف في ال public health انه اذا في risk من واحد ال priority انه نوقف هذا ال risk.